بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبدأ لكم بإذن الرحمن في هذه واسمها هذه ال cinq pièces. خوتنا اليوم جيتونا بقوة، بارك الله فيكم خوتنا. الله يعطيكم ما تتمناو، وما رجعنا لحتى واحد في الهاتف. جا الغاشي ما شاء الله خوتنا في Alger، تيبازا، البليده كامل جاو لينا. والله غير من الصباح والحمد لله، من الصباح ما حبش الغاشي. والله اللي ما رجعناش عليه يسمح لنا، الله غالب الله غالب. ودكا مازال ما كملناش، والله غير للان مازال، والله غير للان خاوتنا مازال. هاي خاوتنا هذه ال cinq pièces، وسمحوا لنا بزاف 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 اللي ما رجعناش عليه ولا كش ما صرحنا. اليوم ريحت هنا معاكم. ها حسين. اه ما كاش. هاي descente de lit 5 pièces 480 480. فيها هذه، فيها هذه، فيها هذه، وفيها هذه خاوتنا. صح هذه. دخلت هذه 430 mille ب l'emballage تاعها تاع الترك، خشينه كذايا ما شاء الله. ها 430 420 430. هاي خاوتنا مريقله. ايه شابه شابه تاع الترك، ماشي تاع la Chine، شابه مريقله. هام les couleurs تاعها خاوتنا. ال solde خلاص لنا ال nappe. قلت لك ال nappe تاع 250 هذا خلاص لنا. مازال شوية شوية. هذه شحال دير لها هذه؟ 80 للزوج. 80 دير لهم 4 ب 150، 4 ب 150. إيه ها فيها مخده، مخده خاوتنا تاع عرايس. إيه هاي حلها تشوف. هاي فيها القرونه تاعها ثاني، هذه 430. هاي زيد تريد تشوف كاين هذا 220. ارحي ارحي الصغار ندير له 280، 220 mille parfumé 220. شباب مريقل. هذا شحال؟ 160. ها هي ريقل 160. هي ها حبيبات. ما كاش بزاف، هذا خمسة حبات. مريقل ها هو. كاين هذا noir. هذا صح شباب sortie تبان مريقل. شباب هذا شباب. شباب مريقل. كاين ال couette. هو دخلت. هاي السلعة خوتنا سلعة مريقلة. ها سلعة مريقلة هذه بالمخايدة موجودة ثاني 100,000 بالمخايد. هاي 730. كاينة هذه، كاينة هذه، كاينة هذه ثاني. هذا كاين جوج حبات تاع 200. ها تاع 200 بقاو جوج حبات. جوج حبات. ارواح خاوتنا. الكادوات ريقلت عطيتهم لهم. المهم اللي جات تعطي لها cadeau. بلاصة وجوج. خاوتنا حنا ما قلناش اللي يجي الاول، حنا قلنا اللي يطيح في ال partage الاول نعطولو. هكذا. هذه شحال قلنا لك هذه؟ deux places 300 وبلاصه 200. 200. ها يا مرحبا بك. صح سخانه جولينا اليوم حسين. عالزنك عالزنك خوتنا، الزنك الفوق. الله ما درنا بصح دوك نجيبو واسمو لازم لنا aspirateur. والله يا خاوتنا غير سمحوا لنا الله غالب. هذا البيمه. بيمه كل وحده 500. 500,000. 10 pièces غير كاينه. كاينه 10 pièces. ايه 18. 18. 18. كاش couette. 10 pièces. ها هي اللي تعرس من نهارك. وهذه 16. هذيك 16. هذه 16. blanc ال beige. ايه صح. couverture تاع 80 موجودة دوك نهبطوها خاوتنا. هذه 850. ها شو السلعة خاوتنا مريقله مريقله. 5 pièces. هذه شحال داير لها؟ 950. 950 بزاف. دير لهم 750 نحي 200,000. ها ال beige وال rose وال blanc cassé. ها يا ريقل زين. هذا صورت بها موجود 350 برك. ها الحمد لله. يرحمك الله. هذا 370 470 مريقل خاوتنا مريقل. ها تاع عرايس كذايا. وزارة العرايس ترحب بكم خوتنا، ارواحوا مرحبا بكم خوتنا. Alger كذايا منايا ما شاء الله مرحبا خوتنا Alger البليده كاع. هذا soldé حسين. هذا ايه هذا يحوس عليه. هذا كلهم شابه في هذا. هذا معنا 550. 550 250. ارحي. فيه cache-couette وفيه drap. وفيه drap فيه هكا يجي 250 في المنام وما تصيبوش. في المنام وما تصيبوش. زين هذا واش كاين normal. هذا واش كان دوك نزيد ندير لهم في الدار. كيما ال plaid خلاص تاع 130، بصح عندنا في الدار نهبطوا منه. خوتنا بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمنى، و partagez لنا غير هذا الفيديو، الله يرحم لكم في الوالده، وسمحوا لنا بزاف بزاف بزاف، نحبكم في الله خوتنا، نحبكم في الله. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله. خوتنا ما تنساوش رانا في سوق النور، داخل سوق النور. دير في ال Maps سوق marché النور، تجيو لعندنا خوتنا في Alger. ارواحوا، عيطوا لنا بزاف اليوم وما رفدناش، لتينا مع الغاشي، الله غالب، مستحيل نرفدوا عليكم، وكان جيتوا تشوفوا حالتنا والله الله غالب. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.